مرحبا، شلونكم؟ شلون الصحة؟ أخباركم؟ اليوم الرحلة مالتي للمتحف الطبيعي. والله الجماعة هنا نصحوني قالوا لي المتحف الطبيعي كلش حلو اللي هو هذا وراي. راح نصور جو نشوف شكو ماكو. اوكي تابعوني. هذا كله المتحف الطبيعي بلندن، بس ماكو هيك بناء هائل وحلو. بناء هائل جدا ورائع، يعني وكأنه عايش بزمن هاري بوتر. هاي طبعا نظرة عامة، هسه بعدين اشرح لكم على كل اللي موجود، بس اني راد لي فد نص ساعة صافنة على الموجود. هذا حوت او يعني فد حيوان منقرض عملاق، خالين الهيكل العظمي مالته فوقانا. هسه اني بمكان اسمه متحف القمر، مكان رائع جدا. هسه شوفوه. وكأنه القمر يمنه، فشي رائع جدا وجايبيه بالتفاصيل يعني. هاي بالضبط الديناصورات هيك كانت. طبعا هذا نوع معين. سيلفي ويا الديناصور. هذا الديناصور طوله 8 امتار، عاش قبل 120 مليون سنة، بس فد هيكل عظمي فظيع. هاي لهناك. هاي كلها طيور محنطة، بس من واحد يوقف بعيد ولا تبينه. أحد يصدق هاي أحجار طبيعية؟ هاي مو أحجار يعني خلينا نقول غالية كلش، بس هاي الطبيعة انتجتها. هذا ما مبين هواية، بس هذا حباك تحف فنية.
هاي كلها طبيعية 100%، ما حد متلاعب بيها، بس ننظفيها وجايبيها. حقيقة كلش هواية، بحيث واحد ما يلحق حتى يصورها أو يوقف الكاميرا عليها. أنا ما أدري شنو هذا الحجر، بس واحد يقدر يباوع بداخله هالقد ما صافي. هذا الزائد لهناك هذا من الجهة الثانية بعش كبره. ماكو هيج انواع رائعة. هاي كلها احجار طبيعية، هي من وحدها هيج. باو هذا عباك بيه فرو. هاي الجماجم مال اشباه البشر، لان البشر هسه احنا الهيومنز مو اول شي طلعت الطبيعه، كانت قبلنا غير انواع من الهيومنز، شلون النياندرتال بس اكو قبله. فهاي التطور مالتهم قبل 7 ملايين سنه كانت هذا النوع وهاي الجمجمه، لولا قبل 6 ملايين، ذولا قبل 4 ملايين، وهناي خط الجو قبل 3 ملايين، فوقهم قبل مليونين، هذول قبل 1,000,000 إلى 2,000,000 سنة. وهذا هسه حاليا الإنسان الحديث اللي هو احنا. يعني ما اعرف شو اقول على هاي الاحجار، بس فشي سحر. هاي اكو جسر بنص المتحف اني واقف عليه، بس ماكو هيج بناء، يعني تفاصيل كاملة. هذا اسسوه عام 1881. شلون تفاصيل، هذا كله نحت.